ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى مع بعض كده نجهز فطار النهارده. حبيت اعمل فطار سهل كده وسريع ويخلص في نص ساعه بالكتير. يعني بصراحه تعبت من الطبيخ ومن الرز والمكرونات ومن الوقفه طول النهار في المطبخ، فقررت النهارده ان انا اعمل اسهل فطار هتجربوه في حياتكم. النهارده هنعمل مع بعض برجر. انا بحب اعمل برجر بيتي، مش بحب اشتري اي شركات. فابتديت اعمل بقى البرجر. خدت نص كيلو لحمه مفرومه وحطيت عليها بصلايه مفرومه صغيره. عذرا للدوشه اللي جنبي، ده ابني يعني بصوا قالب الدنيا قلبان كده واحنا الساعه 2 بالليل عادي جدا. المهم ابتديت اعمل زي ما قلت لكم البرجر. حطيت ماشي شكرا. حطيت عليه بصله مفرومه. مش هقطع الريكورد خلاص. حطيت عليه بصله مفرومه، وكمان ملح وفلفل اسود ونص كيس بهارات برجر من كنوع. عذرا يا جماعة، جيت لكم بعد ما جبت المياو مياو والحمد لله بالسلامة. المهم عجنت البرجر كويس قوي كده بايدي، واديت له كمان لفتين في الكبة علشان يتسمك كويس قوي، وقطعته وحطيته في التلاجة علشان يمسك نفسه كده لحد ميعاد التسوية. بعد كده ابتديت اعمل الاضافات بقى اللي حوالين البرجر. ابتديت اعمل البصل المكرمل اول حاجه عشان هو اللي بياخد وقت شويه برضو على النار. مفيش حاجه بتاخد يعني وقت طويل في الاكله دي الحمد لله. قطعت البصل حلقات وحطيت عليه معلقه سكر صغيره وكمان شويه ملح وشويه فلفل اسود وبس. على كده ما زودتش سكر عشان انا مش بحب الطعم بتاع السكر يكون ظاهر قوي في الاكل. بعد كده ابتديت اجهز الاضافات بقى علشان انا تقريبا كنت بادئه قبل الفطار بساعه او يعني ساعه الا ربع او كده، فكنت عايزه كل حاجه تكون جاهزه حواليا علشان ما توترش قبل المغرب يعني. بعد كده ابتديت اقطع الجبنه. انا رحت عشان اشتري الجبنه بتاعه البرجر، الراجل قال لي مش موجوده، بس النوع ده طعمه احلى وغني يعني عن الجبنه التانية، وكمان بتسيح يعني. اكدت عليه بتسيح، قال لي اه بتسيح دي على ضمانتي، هتيجي تشتريها مني تاني. المهم هي مسحتش خالص خالص نهائي، بس اللي يشفع له بصراحه ان طعمها فعلا كان غني وكان حلو. لو حد عايز النوع قولوا لي في الكومنتات اكتب لكم النوع بتاعها يعني. المهم هي ما ضايقتنيش بصراحه لان هي طعمها فعلا كان لذيذ يعني وظاهر في الساندوتش، فما اتضايقتش ان هي مسحتش يعني. بعد كده ابتديت اعمل الصوص. عملت كاتشب على مايونيز، ولو بتحطوا خيار مخلل على الصوص قولوا لي يا جماعه بيطلع حلو ولا ايه النظام، عشان انا ما جربتوش قبل كده بصراحه وخايفه اجرب واغامر ويطلع وحش يعني. فقولوا لي يعني ايه تجربتكم معاه. بعد كده كان خلاص المغرب على اذان، فابتديت احط بقى البرجر. ابتديت اسويه، حطيت يعني مسحة زيت كده وحطيت القطع بتاعتي وابتديت اقلبها. يعني كل ما احس ان هي خلاص في ناحية استوت بقلبها على الناحية التانية وبدوس عليها لان انا عايزاه يكون مستوي تماما. كنت خايفة بصراحة لا اي جزء فيه يكون مش مستوي، فكنت بدوس عليه كده. وزيادة تأكيد اديت لها تنسيمة مية كده، يعني مش يعني معلقتين مية مثلا ولا حاجة، علشان اتأكد ان قلبه استوى. وكمان طلع جوسي وطلع خطير والله بجد، جربوه ومش هتبطلوا تعملوه بطريقتي. ابتديت بقى اجهز كل القطع كده واشيلها في طبق على جنب. ما حطيتش الجبنه في الطاسه يعني على البرجر في الطاسه، لان انا كنت فاكره بقى انها هتسيح وهتبهدل الدنيا، ولا انا يعني ما كنتش عايزه ابوظ الطاسه يعني. فيلا قدر الله ما شاء فعل. المهم هي كانت اكله لذيذه جدا. حطيت كده قطع الجبنه وحطيتها في الميكروويف علشان يعني تسيح المفروض، بس هي ايه طلعت زي ما هي يعني، فمش مشكله مش مشكله عادي اتاكل وكان زي الفل. اثناء ما هو في الميكروويف ابتديت اعمل بقى عصير الفراوله. عملت فراوله باللبن، ما كانش عندي لبن سايب يعني، فحطيت لبن بودر وكمان شويه سكر ونقطتين فانيليا كده وطلع خطير. بعد ما خلصت البرجر شلت كل الحتت المحروقه كده واللي هتبوظ يعني هتبوظ ريحه العيش، وابتديت بقى ارص. ودي كانت احلى فقره في اليوم كله. انا بحب مرحله الرص كده ومرحله تظبيط السفره، خصوصا لما بكون عامله اكله رايقه مش واقفه فيها فتره طويله يعني. حطيت كل الاضافات بتاعتي وابتديت بقى ارص الصينيه، والحمد لله كان الاكل لذيذ جدا. وجربوه بطريقتي وقولوا لي كمان تجربتكم، وباي باي.